السلام عليكم، كيراكم؟ ça va؟ لاباس؟ ولد عمي دار accident بال moto. سلامات. هي زعما مشي ال moto ولا دخلت فيه ولا كان في virage، هي دار virage بيد وحده، وزعما كان يسوق موطوات بزاف، يعني دار accident، طاح منا قاع حرد وقاع كتافه ما باش ماله كان ينضر. المهم دعوا عليه بالشفا وصاي. انا طالب منكم دعوا عليه بالشفا. ولد عمي من بعد رحت عنده نشوفه، قال لي شاف اليوتيوب تاعي، انا ما كنتش قايل لهم، قالوا لك شايع في اليوتيوب، انا مانيش شايع. ايه قال لي حطني، نقول حطني والله ما تمثيل. دعوا له بالشفا وصاي، دعوا له بالشفا. انا طالب منكم غير دعوا له بالشفا. يلا نعاود.